يكون الطقس بارد، شا يديرو العائلات الجزائريات؟ يديرو اللوبيا يا خويا، اللوبيا درتها شوية هريسه، كاين يدير عدس، كاين يدير بوكاسي، chacun كل واحد وكيفاش يدير. وانا زدتها شوية تاع ما، ما نبغيهاش trop de. شوف خرافس، شوف هذا هو الصح في المراقي والكروطه bien sûr، بطاطا بطايطوس والثوم والرند ثاني اللي يكون حاضر، راك فاهم. والهريسه راني حامي فيها 1000 degrés، نبقيها حامية مع شريط المطلوع. يهو يهو، واحد البرد راه معانا voilà، ما خليها تغلى. شوف شوف تقعد تطبخ، تولي طابخه، راك فاهم. حتى لدروك اللي غلات على ما نحطوها في الطبسي، مغرفة سقيا، راك فاهم، مغرفة سقيا بها بال الله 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 الله. شوف شوف راها طابخة يا محاين. هوب، وانا نشوف غادي نتفرج داك l'entraîneur تاع نيجيريا راه يحكي في حياته، alors نسمعو اش راه يقول. 1 2 3، hop là. انا نبغيها هكا كراويه، شوف شتا نبغي الروار، نبغي نغمس، راك فاهم، نبغي نغمس اخويا. انا اللوبيا بالمطلوع با با شو خاصها موزار، شات اللي ما شريتش، علاش ضربوا الماء لاله خديجة ازكازه مكاز. الطبسي راه باغي راه يدفق باش الشبع غاية ياكل اميره. ها ما خيتي طابخ يا محاينك، شوف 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 راه طابخ، شوف البخور راه يطرقه. هيا دروك هذا الطبسي دروك حنبوك كي غادي ندير نسوق بيه انا نصلى ويو غادي نستوبي الفيديو. شوف اختها كي راه مخليت لي السلاطه مسكينه، بصح ما غاديش ناكل، غادي ناكل اللوبيا وزيد ناكل سلاطه، راه خدمتها لي مسكينه اختها، خاصها غير la vinaigrette، ما غاديش ناكل سلاطه، قاعد الطبسي تاع لوبيا يا خويا غادي نزيد نضرب فيها سلايطه قدام هادي. تيتي قال لك، تيتي قال لك مع الشيطان اميره. ها هي قلت لك طعيمه، ها هي خبيزه تاعنا مطلوعات ولا لبلابي. شو كي حار، شو وحار، بسم الله. هذا والديها لبلابي ولا لا خديجة بزاف عليا. وش هي طيبة دي زاد باش نقصروا معاكم. هيا السلام عليكم. tout à l'heure كي نروحو دوك شحال راها الساعة؟ راها زوج غربه، 2:30 3 نخرجوا باش نروحو نجيبو التوفيق parce que يخرج على 3:30. OK هيا tout à l'heure les DZ هادي ونروح. انا toujours نقول لكم هيا tout à l'heure نعاود نولي. شو هاد الحية هادي كي واعرة، هادي vrai واعرة، خلاص والديها واعرة بزاف، خطيرة خطيرة. هاد المطلوعه خطيرة. غادي نلعبوا مع نيجيريا، على بالي نسيت ماشي ماشي تبع هاد هادي الشان هادي، انا نعرف غير كان الشان، ما نعرفهاش الشان. ان شاء الله نربحوهم ان شاء الله. تحية الجزائر. الله يحفظك. هضره في بلاصتها، dommage ما لحقتش عليها، كنت باغي نوريها. كبير لينا المنتخب الجزائري شرفنا ان شاء الله في الشان. ناس وهران. وهران bien sûr في ملعب تيميلون. وان شاء الله نصف النهائي نتيجة ان شاء الله يكون ربح، وان شاء الله la finale وكاع. ان شاء الله يا رب. شرف الجزائر وككل بخصوص ولاية وهران، ومرحبا بهم ان شاء الله. وان شاء الله الشعب الجزائري هنا والشعب الوهراني ان شاء الله مناصرين الدخول بقوة ان شاء الله، وان شاء الله الانتصار ثم الانتصار ثم الانتصار. مرحبا بكم في وهران. très bien. السلام عليكم، مرحبا بكم في وهران، المنتخب الوطني في وهران، ان شاء الله الانتصار والفوز بالبطولة ان شاء الله. مرحبا بكم كاع، مرحبا بهم، وان شاء الله نكونوا في الخير ويفوزوا ونروحوا للنهائي ان شاء الله. مرحبا بهم كاع les joueurs وتحية l'Algérie. شو الناس وهران، صحيت صاحبي. الله demi-finale باينة بلي الشعب قاع يدخل ويجي بقوة باش نربحوا ان شاء الله، ويكون ان شاء الله الدخلة تكون سهلة ونفوزوا بالمباراه. كيما مداري لي دي زاد، معليش في الاعاده، في الافادة هكاك، باش نورو كاش واحد هكاك يطيح في les vidéos تاعنا ولا un jeune، les jeunes تاعنا. des fois هكا toujours كي يبقى لكم هذوك les miettes، هذوك الخبز اللي يبقى، داك الفتات اللي يبقى في الطابله، ما نلموش ونقيسوه، حرام علينا. نعطو، كاين الحمام ياكل، كاين وين تخرجها معاك sachet صغيره، من بعد كي تقيس هذا، تقيس الخبز هذا للحمام ولا من بعد ديك ال bourse هذه ديرها في جيبك وتقيسها في مزبلة ولا تردها المنزل ولا عفسه ولا شو. انا toujours نقيسهم كيما دوك، تشوف كيفاش يجو. وراها سميشه دروك، donc هذا وين غادي نخرج تيتي، تضربها شوية سميشه. دوك تشوفوا هو تيتي لي ديزاد، قول لهم مساء الخير لي ديزاد. شو راه يلعب فيها، شو كيلعب فيها، تا الجن فيه. غير دوك نقيتها ليه، ها راه تعرف علاش؟ خاطر راني معمرهم له حتى الشنايف. راه شبعان، شو كي راه يدير، شو راه vraiment شبعان. دوك غادي نطلعه نعلقه هنايا. سميشه، كاين واحد البلاصة راني دايرها لها exprès ليه، توطح شوية سميشه. شو كي راه يلعب فيها، شو كي يلعبها، شو تيتي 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 تيتي. راني معمرهم له، شو قاصهم كاع في غير دروك ولا غير دروك بدلت له الماء، لقيتها ماشي دروك صباح. صايب بدا يغني، شتو هاي عجبتها سميشه. شو برو تشوفوا، هاي بلاصتها، هاي شو راني داير لها العفسة هنايا، شو الحيط الصلاة hop là هنايا سميشة، voilà هنايا سرحوها نيشان ترشق لها، راك فاهم. سميشة، هاي سميشة. دوك يجيو الحمام ياكلو، الحمام يغفلني يخليني تندخل، راك فاهم، ومن بعد وراهم الحمامات، ومن بعد هذاك ياكلو داك الخبز اللي قصتها لهم. شتو تيتي، شو هاي، شوف فيا، شوف شوف تيتي تيتي نيني نيني نيني. ولفناه والله لا ولفناه، هذا تاع توفيق، وحنا تاني ولفنا شيبانية ولفاتها، انا ولفته. شوف سبحان الله شو كي راه يدير، شو كي راه يدير، شو يموت على سلطة خضراء. على خاطر غادي نشري، غادي نروح نتقطع القاديرو على خاطر حقا راه عندي في هذاك الطبسي هذاك، بصح انا نبغي نعطيه ورقة direct. شو كيدير، شو تيتي تيتي نيني نيني، ورا توفيق ورا توفيق. واحد السميشه دروك يا بحالك كي خويا، تقول غير هنا نقعد مع تيتي تيتي، في بالي غير هنا نفرش نقعد معاك خويا. شوف شباب تيتي، ايا تيتي انا نروح ندير pause تاع un quart d'heure، نعاودو باش نروحو نجيبو توفيق. ايا oui oui.